السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أصدقائي صديقاتي متتبعي قناة ألفا ويب، أجدد الترحاب بكم ككل مرة. إذا موضوع الفيديو حتى لا أطيل سيكون حول الإعلان عن مباريات التوظيف في صفوف الأمن الوطني برسم سنة 2021. كيف تم الإشهار لهذا الموضوع في التلفزة المغربية. إذا أصدقائي صديقاتي، أول شيء فمن أجل اختيار هذا الكونكور هذا أننا نسجلوا فيه وأننا نوليو رجال شرطة، أول حاجة وضعت المديرية العامة للأمن الوطني يعني مديرية الموارد البشرية بالضبط واحد البلاتفورم من أجل تسهيل عمليات التسجيل وإيداع الطلبات. الطريقة تتم بالشكل التالي: بعد الولوج إلى هذا الموقع concours.dgsn.gov.ma كندخلوا لهاد البوابة. إذا هاد البوابة هذه هي فين غادي نقوموا بتعبئة طلب التسجيل ومن ثم تتبع طلب التسجيل. وبالتالي الطريقة هي كالتالي: كنضغط على تعبئة طلب التسجيل، كيعطيني هاد الصفحة هذه، كنلقى فيها هنايا يعني مختلف الرتب. كاين عمداء الشرطة اللي كتكون بالإجازة، كاين ضباط الشرطة اللي كتكون بالاس 4 وبالاس 5، وكاين ضباط الأمن، كاين مفتشي الشرطة، وكاين حراس الأمن اللي بالبكالوريا. إذا مثلا على سبيل المثال للحصر، أنا عندي إجازة مثلا، أو عندي غير دوك، أو عندي غير الباك مثلا. ناخذ على سبيل المثال كيف قلت لكم، ناخذ عمداء الشرطة. أنا باغي ندفع لكوميسير دو بوليس، كنكليكي هنايا كتعطيني عمداء الشرطة بأن آخر أجل هو 1/9/2021. هنا شروط الترشيح، هنا لي كونديسيون داكسي، خاص تكون عندي من 21 وما يتجاوزش العمر ديالي 35 سنة. على الأقل تكون فيها متر و70 بالنسبة للذكور، الإناث متر و67. هذه مسائل معروفة في كاع لي كونكور ديال العسكر، ديال البوليس، جدرمية، ديال الفوريستية، البحرية، كل شيء. شهادة الإجازة أو الإجازة في الدراسة الأساسية أو الإجازة المهنية. وهنا كنشوف الاختبارات الكتابية كتكون على هذا الشكل، كيكون موضوع عام يعني QCM، كيكون في اللغة العربية، يعني كيتوشي هذاك الشيء اللي نتايا قاري. ما كاينش شي حاجة كيجبدوها لك من البحر ولا كذا، بحكم أنني مريت من هذه التجربة، وبحكم أنني عندي أصدقاء في سلك الشرطة. إذن هذه بعض الاختبارات الكتابية. من بعد كاين اختبارات شفوية وتطبيقية اللي كتناقش فيها واحد اللجنة، كتشوفوا لو نيفو ديالك، كيشوفوا القدرة ديالك الذهنية، الفكرية، الجسمانية أيضا. اختبار في الرياضة ديرها مسألة يعني أصبحت عادية وطبيعية. إذن بعد اختياري الجراد اللي أنا بغيت، الرتبة، واش ضابط، واش كوميسير، واش حارس أمن، كنقوم بالضغط على ملء الاستمارة. إذا ملء الاستمارة طريقة سهلة جدا. كنكوشي هذه بأنني قرأت ووافقت على الشروط العامة لاستعمال بوابة مباريات التوظيف، وكندير أوافق. طريقة ملء الأيقونات أو هاد لي شون هذه هي كالتالي: هنا تخصص المباراة، واش عندي أنايا ليسونس en économie, en droit, en journalisme ou bien en sciences politiques. مثلا أنا عندي في القانون. رقم بطاقة الوطنية غادي ناخذ مثال، مثلا ندير بك 55 55 55. الاسم الشخصي باللغة العربية ندير مثلا سمير. الاسم العائلي المقدسي. أصدقائي صديقاتي، أنا حاولت ندوز معكم إيطاب بار إيطاب، لأن العديد من الطلبات كيتم يعني الإزالة ديالها والإزاحة ديالها والإلغاء ديالها، لأن الناس الأغلبية ما كيعرفوش يملؤوا هاد المعلومات. مكان الازدياد دير مثلا الرباط، كل واحد غادي يدير المعلومات اللي خاصة به.
اذا كاين تاخر في الكونيكسيون، معليش ماشي مشكل. نعمر هنا البيانات باللغه الفرنسيه. دونك قلنا سمير، هنا المقدسي، هنا دات دو نيسونس غادي ندير مثلا بانه زيد في 2000 فيفري لو 11. الجنس ذكر. التجنيد الاجباري، واش انا دوزت التجنيد ولا ما دوزت التجنيد؟ انا ما دوزت التجنيد، كنت كنقرا ما عيطوش ليا نمشي. هل انا موظف بالادارات العموميه؟ لا، انا لازلت اتابع الدراسه ديالي في لافاك. كندير التالي. هنا التالي عنوان الاقامه باللغه العربيه. ندير حي السرور 3 رقم 4. هنا كنكتب داكشي كما انزل في لاكارت ناسيونال. مدينه الاقامه مثلا الدار البيضاء. عنوان السكن للتواصل اللي هو عنوان الإقامة، يمكن لك تكرره هنايا. دير مثلا حي السرور 3 رقم 4. هنا باللغة الفرنسية حي السرور 3 رقم 4 فيل دو ريزيدونس كازا. هنا كنعاود حي السرور كعنوان رئيسي وثانوي أيضا. رقم الهاتف رقم هاتف آخر ندير ديالي وندير ديال الوالد ديالي ولا ديال الأخ ديالي. هنا البريد الإلكتروني. التالي. هنا كندوز لمرحلة أخرى واللي هي الشهادات. يجب إدخال الشهادة المخولة لاجتياز هذه المباراة. يمكن إدخال أكثر من شهادة. عندي دبلومات أخرين. هنا التخصص مثلا نكتب هنا القانون، عفوا نكتب باللغة العربية القانون. مستوى الدراسة مجاز دبلوم إجازة القانون. مدينة المؤسسة فين كاينه لافاك اللي كنقرا فيها انايا دار بيضاء. الميزة شحال جبت؟ حسن جدا، حسن، مستحسن، مقبول. دير حسن. معدل 14.96. هنا ندير انني خديت مثلا هاد الاجازه ديالي، ولا ندير اي تاريخ هنايا بالنسبه للناس اللي يلا باقي محصلوش على الاجازه. ندير بانني خديتها في 26/6. اسم المؤسسه جامعه المولى اسماعيل. وهذا الشيء كامل غير على سبيل المثال. الشهاده المذكوره اعلى هي الشهاده المطلوبه لاجتياز هذه المباراه، لا او نعم. انا غندير نعم لانكم طلبتوا لنا سيدي الاجازه. غندير تاكيد. ها هي بغيت هنا نحيدها ونعاود نحيدها. بغيت نضيف شي شهاده اخرى كنكليكي هنا. اذا غادي ندير التالي. هنا التالي سيجرى الاختبار الاول باللغه العربيه الزاما. يمكن ادخال اكثر من لغه. اللغه الثانيه اللي غادي نختار هي الفرنسيه او الاسبانيه او الانجليزيه. اذا شهاده اجاده اللغه ندير هنا. عندي هنا اجازه باللغه العربيه. هنا سكولير كورون لونغ ماتيرنيل ندير كورون. هنا اللغه ندير اغاب. مؤسسه تحصيل الشهاده جامعه كذا كذا. تاريخ تحصيل الشهاده. وهادو كلهم بلا ما نعمرهم. كنعمر ديما غي هاد النقط الحمرين هما اللي ضروريين. كندير تأكيد. كندير التالي. كنجي لهنا بقات ليا معلومات إضافية.
مكفولي الأمة، أنا لست من مكفولي الأمة ولست من قدماء العسكريين وقدماء المحاربين. هذه واحد الكوطة كتخليها الدولة في لي كونكور، الناس مكفولي الأمة، الناس مساكين ما عندهمش والديهم زايدين في الخيرية أو لي والديهم كانوا مقاومين وقدماء عسكريين، كتخليهم واحد الكوطة ديال 30% أو 40% على حسب التجربة الشخصية ديالي. إذا غادي ندير لا هنا الطول بالسنتيمتر، مثلا أنا في متر و90 غادي نكتب متر و90. السؤال السري، هنا سؤال سري في حالة بغيتي تدخل أو وقع شي بلوكاج في الكونت ديالك هذا، فكيطرح لك واحد السؤال بحال داكشي ديال الجيميل، بحال السون ديال الجيميل تماما. غادي ندير ما هو اسم أول حيوان لي، وغادي ندير هنايا مثلا كلب ولا مش ولا حوتة ولا شنيولة ولا غندير انايا بشبوشي. اذا غادي ندير هاد الكابتشا ك 8 وغادي ندير التالي. هنا لإتمام خطوات التسجيل المرجو مراجعة معطياتكم ثم الضغط على زر طلب التحقق من المعطيات. هنا كنقوم بمراجعة كل المعطيات وكنقارنها مع لاكارت ناسيونال، لأن أي خطأ كتعتبر الملف مرفوض وكتعتبر أن الملف ملغي. إذا نقوم بأطلب التحقق من معطياتي. بعد الضغط على زر طلب التحقق من المعطيات لا يمكن تغيير معطيات استمارة التسجيل. المرجو تتبع طلبكم باستمرار من أجل إتمام خطوات التسجيل واستخراج الاستمارة قصد ضمها لملف الترشيح. المرجو حفظ الرمز التالي اللي هو هذا، هو اللي غادي يكون رمز التتبع. أنا إلا ضغط على التأكيد هاد المعلومات كلها غادي تمشي لباز دوني ديال مديرية الموارد البشرية الخاصة بالإدارة العامة للأمن الوطني، وبحيث أن هذه معلومات كانت فقط للشرح فأنا لا أستطيع أن أضغط على زر التأكيد. إذا بمجرد التأكيد غادي يوصلكم واحد الإيميل، رسالة على الإيميل اللي كتبنا، وغادي نتيليشارجيو واحد الفورمولير فيه هاد المعلومات وغادي تجوانيهم مع الملف ديالك وغادي ديهم الكوميسارية التابعة للسكن ديالك. أصدقائي صديقاتي، أتمنى أن يكون فيديو اليوم مفيد لكم. سارعوا إلى التسجيل، هذه راه هوتة الناس اللي مبغاش تكمل قرايتها تمشي تدفع البوليس كور زوين كنصح به. أنا كون كان شي كونكور آخر والله ما ندوي عليه، لأنني في القناة ديالي اعددت أو تعودت أنني ما ندويش على هادشي ديال لي كونكور، ولكن أنا عارف لو كور نقي وعندي تجربة طيبة مع الأمن لأنني خدمت معهم في بعض الأمور. فحد موفق، كان معكم محبكم في الله عبد اللطيف بولان من قناتكم ألفا ويب. شكرا على طيب المتابعة، إلى اللقاء. إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة.